المرور على جسر جهنم هي التي كانت تملأ قلوب الصحابة خوفا ورعبا، وتملأ قلوب من بعدهم ممن هم على نهجهم خوفا من الله تعالى، وتحجزهم عن المعاصي والذنوب رجاء من الله تعالى أن يمروا على هذا الصراط إلى الجنة برحمة الله تعالى ناجين. عن عائشة رضي الله عنها أنها ذكرت النار فبكت، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك؟ قلت: ذكرت النار فبكيت. فهل تذكرون أهليكم يوم القيامة؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أما في 3 مواطن فلا يذكر أحد أحدا